لو اتمرنت وبعديها بيوم ما حسيتش بألم يبقى كون التمرين صحيح ولا لا؟ ده سؤال حلو جدا. اول حاجه يا سيدي، مش لازم تحس بوجع لو انت مبتدئ في الجيم. لو قصدك على الوجع اللي بيحصل لك بعد التمرين فده كده معظم الناس اللي بيخشوا الجيم وبيتمرنوا بطريقه عشوائيه وبيحطوا ضغط كبير جدا عليهم كمبتدئين في الاداء الحركي ده، فبالتالي بيصحوا تاني يوم اللاكتيك اسيد عندهم عالي فحاسين بحرقان وتقل كبير جدا في العضلات. تاني حاجه الجهاز العضلي والعصبي بيكون مجهد من امبارح، فبالتالي ما بيقدروش حتى يجيبوا كوبايه ميه. انا افتكر مره زمان لما كنت بادئ الجيم فعلا كانت ماما هي اللي بتجيب لي كوبايه الميه من كتر ما دراعي مش شغال. فما تعملش في نفسك كده. يا اما تتابع مع مدرب الفتره الاولانيه بتاعتك في الجيم عشان ما تحسش بكل المشاكل دي، يا اما انت بتبقى داخل الجيم وشفت فيديوهات للمبتدئين مثلا على النت او اي حاجه زي كده. ولو عايزين فيديوهات من النوعيه دي قولوها لي برضو في الكومنت، انا متحمس جدا ان انا اعملها لاني كنت فعلا زمان محتاجها. دي نقطه. النقطه الثانيه، الوجع بعد التمرين بقى نفسه مش تاني يوم، ده برضو مش لازم يكون حصل لو انت ما حطيتش على نفسك لود زياده عن اللزوم. طيب الحرقان بقى اللي بيحصل لك في التمرين نفسه ده معناه ان التمرين فعلا كويس وناجح؟ لا، ده لاكتيك اسيد او حمض اللبن بيتفرز في العضلات من كتر التحريك بتاعها. فبالتالي برضو نفهم ان الوجع بشكل عام في التمرين او بعده ده مش دليل قاطع ان التمرينه كانت ناجحه او التمرينه فعلا مفيده. اللي انت هتشوفه من التمارين الحقيقيه ان انت هتحس بجهد في العضلات بتاعتك وبتقدر تكمل نشاطات يومك عادي ومهام يومك عادي. ده كده تمرين فعال. لكن فكره بقى اللي انت تمسك لي دمبل مثلا 2 ونص وتعمل بيه 50 عده وما تحسش بحاجه وتقول بس انا هقدر اكمل يومي، ما ينفعش. ولا قليل ينفع ولا كتير قوي ينفع. خليك دايما في النص، وخليك دايما عامل لي متابعه علشان تشوف فيديوهات زي دي كتير. اعمل شير لصاحبك عشان تساعدني وتساعد الناس كلها تعرف المعلومات دي. سلام.